هسه راح نروح وننتقل جراوة من مكانهم إلى مكان فد 5 مترات بعيدة عن مكان مالتهم. فها هي مكان مالتهم، حتى من ترجع الأم هي نشوف شنو تسوي، هل تصرخ، هل تصيح، هل تدور عنهم، لو ما باله شلون. فإن شاء الله راح نشوف وياكم شلون تصير. هذا المكان رانا خبين بهذا المكان. وين الأم؟ مكان آمن ومطمئن، والغرفة مالتهم هذيك، وهذول هيك هنا تحت. وها هي أمهم راح تجي. ايش تصير؟ والله ما أدري، نشوف والله نشوف. يا يا سلام. وين الجراوة؟ جراوة قام يصيح والله. وين الجراوة؟ هسه راح نروح وياه نشوف هي تطب لو لا. ما طبت والله، رجعت علي. هي ما طبت جوا، فأنا خليت عليه نظارات. شوفوا يا جماعة، يا سلام يا سلام، شوارب يا أبي، شوارب، نظارات يا أبي يا أبي، يا سلام. من خليت النظارات على أم الجراوة وشفت الأب الجراوة نائم، ويا صديقي يا أبي يا سلام، شلون نائمين، عمق النوم. شوفوا بابا شوفوا، يعني الكلاب هم ينومون هيك، نفس الإنسان نفس البشر. هاي نايم هنا. شو خبيناه هنا والمكان مالته هنا. نعم، قام يصيحون يصرخون. يا جماعة راح أصيح أمها، شو نشوف جراوة. وين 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 الجراوة؟ جراوة وين؟ هي هسه جوا، بالله نشوف تطلع شو تسوي. طلعت، ايه طلعت بابا طلعت. شنو شو تريد يابا؟ تجي يمي ليش؟ شو تريد؟ شو تباوى منا منا؟ شلون راحت؟ وين تروح؟ لا لا، ما راحت على الجراوة، لا. ليش؟ وين يابا؟ هم راحت، عفت، ما باله اي شيء. ليش كذا حلو؟ قام يصيحون. وها هي الكلبة هم عندك كان جراوة بس ماتت خطية. فهسه من اسمع صوت الجراوة قام يباوع منا منا، تباوع منا منا. شوفوا باوع. نوب رجعت الأم، قامت تباوع منا منا، اشتم ريح، ما ادري ايش تسوي والله. شو نشوف؟ شوفوا قام تشم الريح، ما ادري ممكن ريح جراوة او شيء، وتباوع منا منا. هم شوي وضعها شوي تعبان، هم صارت تباوع. شوفوا، هي تشم يدي على مود ممكن انا شلت جراوة بيدي، على مود هذا ممكن. جراوة وين جراوة؟ جراوة وين؟ هي تشم الريح، باوات تشم الريح، ممكن مال الجراوة، ويقترب إلي لأن الجراوة شلت بيدي. هسه تضبط مرة ثانية جوا. بالله نشوف، تطلع هي شو تسوي. قام تفتر جوا. ايوه طلعت. اصلا ما بالي ان جراوة ماكو. وين اكو هيك ام جراوة مالته ماكو؟ ما باله اصلا. جاي نوب يم الباب. هاي الغرفة مالتهم، وهذا نايم هنا. يابا جراوة وين؟ قام يفتو، سمع صرخ الجراوة، سمع. هذا يندل، هذا يندل الاسود يندل بابا، كلب ابن الكلب. وين قاعد؟ راح يشوف الأماية، راح يشوف الأسود، راح لقاه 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 لقاه. جراوة هنا ليش؟ ها؟ ليش جراوة هنا؟ طلع اصلا ما باله ان جراوة ماكو. انت شو تريد يعني؟ انت شو تريد؟ ها ها جوجو جوجو. يلا نرجعهم في مكانهم، واكتبوا بالتعليقات شو رايكم بهذه الام. اصلا ما بقى، لان جراوه ماكو، جراوه ماكو وما بقى. شكرا على متابعتكم الى النهاية، واذا عجبكم الفيديو اعطوني لايك واشتركوا بالقناة ودق الجرس ليصلكم كل جديد قبل الجميع، واكتبوا بالتعليقات شنو رأيكم بهاي الفيديو.